السلام عليكم ورحمة الله. إخواني المشاهدين والمشاهدات، إن شاء الله اليوم فيديو جديد من أحد الدواوير بجماعة تيقي، بالضبط بالمركز الجماعي، المكان الذي توجد فيه جماعة تيقي تقريبا. هناك يوجد دوار صغير، هناك بعض الناس الساكنة ديال المنطقة كيعتمدوا على الفلاحة المعيشية وكيزرعوا داكشي شوية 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 من حاجة، شوية ديال الفلفلة، شوية ديال النعناع، شوية ديال البطاطا، شوية ديال اللفت، شوية ديال البصلة، شوية ديال الباذنجان. المهم كيديروا الخضرة كاملة مختلطة وكيديبانو بها. والنموذج اللي عندنا اليوم كما قلت لكم من منطقة المركز تقريبا، حيث توجد هذا ممكن نقولوا الجردة ولا نقولوا الضيعة ولا نقولوا بحيرة صغيرة. كيعتمدوا هاد الناس على هاد الشي، كيديروا فيه شوية من حاجة، النعناع، الشيبة، شوية ديال شجر الزيتون، شجرة التين، شوية ديال الرمان. المهم كيديروا هاد الشي كامل هنا مختلط وكيستافدوا منه، كيحيدوا منه شي حاجة. المهم كما قلت لكم الفلاحة المعيشية. كما كتشوفوا راه كاينه بطاطا، كاينه القرعه، كاينه البصله، وهذا الشيء كامل. هاد الخضر راه bio بمعنى الكلمة، طبيعية، راه ما كتعرفش لا الدواء لا والو. هاد الناس كيسقيوها بالطريقة التقليدية وما كيديروش الأدوية. الأدوية هنا راه ما كايناش، هادشي bio 100%. وهاد البلاصة كما كتشوفوا هاد الشجيرات ديال الزيتون باقيين صغار، يلاه تقريبا هادي تقريبا نقول عامين ولا 3 سنين.